وليدي انت خوش عامل، بس انا شيكت الدخل لقيت 250 دينار مثلومة من الطرف، مثلومة من اليمين ونص، ولقيت 100 دولار طبعة 2003 بيها صورة واشنطن مبوز. مرت الجاية من تجيك فلوس افحص، لأن انت خوش عامل. امين امين امين. عمو ان شاء الله دائما اكون عند حسن حضنك، وبالمنافسة بعت لك هذا الايفون الشمبازي. لك وليدي ده نبيع قرودة احنا. هذا التليفون مو شمبازي، هذا اسمه شمباني. عمو هذا الحاروقة من يجي يحكي علي انت تبدل كل ارائك. منو هذا الحاروقة؟ السلام عليكم. هذا اجى ابن الحلال بيومه. هسه هذا جاي لو ميت. منو انت؟ ابو الهيل. والله ابو الهيل. على شنو جيت انا؟ على شنو؟ احكي على شنو؟ ها باكر من الصبح راح اجيب كاهي وقمر، ها، ونقعد نتريق. هلو انت وين تيجي الصبح؟ بالوحدة ما ادري بالثنتين يلا تفتح. لعد اني شكو حاطك بالمحل؟ ليش ما تفتح من وقت؟ فتح بالستة. عمو بال6:05. عمو بال6:10. انا اقول لك لل7. بال6:15. يدي شيل الباتريات خلينا نحكي. بال6:20. بال5:35. بال6:30. منو يزيد؟ منو يزيد؟ اقول لك عود عمو محسوب ليش يجي يحكي؟ مو هذا قبل كان يشتغل بمزاد، هسه انت جابك ايش غداك؟ عمو هذا والله بكل عزل باخ، هسه انت تصدق بيه؟ اطلع اسال علي هاي المحلات كلها، انا معروف بالتزامي، اشهر من نار على فحم. انا راح ابطلك واشغل هذا الحاروقه بمكانك. انا ما عندي مشكلة، شوف حتى بعت لك هذا الايفون. لعد انت وين كنت؟ وعايف لك هذا المحل ومالي كله، وعايف لك هذا الكبر ب 5000، هذه الشاحنة ب 15000، وهذا التليفون ب 250000. اخ مو البارحة بلحظة واحدة بعت لك 3 تليفونات هباوي. منو هذه هباوي صاحبتك؟ لك بابا هذا اسمه تليفون هواوي. هواوي هواوي، واني ما اعرف هذا الصيني كان دا يسمي التليفون لو دا يتريع. اخ شوف عمو محسوب صار بيه. هسه انت لو تفتح من وقت لو تقعد بالمحل يصير بيه هيك. والله اذا صار بيه شيء ذنبه برقبه عالم واطلع منها سالم. بس تدري انت شلون مستحمله؟ يعني كل ما اجي القاك نايم على الكرسي. وين نايم؟ عايف المحل وحالي ومالي ونايم. افرض اجا زبون. عمو اجوا زبونين. عمو 3 زبائن. عمو الا يصير ازدحام يا الله يسكت. انا اقول لك 4 زبائن. عمو اتفضلوا استريحوا، شوفوا المحل انترى الزبائن واني قاعد وانت نايم. اطلع برا، روح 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 يا بنت، روح روح. الله لا يعوزني على قطع الاعمار بيد الله ولا قطع الارزاق. اطلع برا. واذا اتتك مذلتي من ناقص فهذه شهادتي طلعت ناجح. اطلع برا. طالع طالع. صلف. ليش بطلته؟ وينكم مثل قلبه؟ على الاقل كان عينه على مالك، لا يبوقك لا هاي. انت راح تشتغل بمكانه بالمحل. لا انا وين اقدر؟ انا ابو الهيل والله ابو الهيل. لا يا حروقه قلبي. اخ اخين 3 اخات.